C'est bon محمد, لونسيت les deux ياك. Fantastique. ايه نهضروا دارجه, right? Yeah. Yeah, parce que كاين بزاف اللي يعملوا لك la remarque على l'anglais. ماشي غير على l'anglais. دارجه, كي نقول لك دارجه, احنا عندنا دارجه تاعنا is a mixture, هي خليط من مجموعة من اللغات. فيها الامازيغيه, العربيه, الفرنسي, anglais, التركيه, الاسبانيه, العبريه, فيها بزاف لغات. دوك انت تزيري تزيري, انا نتحدى اي جزائري دوكا يهدر 100% بالعربيه, ما كاش. ما عطيني. كانش، yeah. راك تمشي تقول كروسه ولا تقول سياره؟ صح. تقول كروسه, كروسه c'est français. صح. تمشي تقول سبيطار ولا تقول نروح للمستشفى؟ تقول سبيطار خويا. ما كان حتى انسان يهضر 100% عربيه. كاين بزاف يشكي ويقول لك كيفاش, علاش هذا الخليط هذا؟ Yeah, c'est vrai. ومن بعد انا I feel like ماشي انت ماشي تزيري, ما فهمت, parce que الدرجة تاعنا هي خليط من اللغات. شغل تجيني bizarre انا كي يبداو يشكي يقول لك علاش راكم ديروا خليط, parce que تلعبوا فيها. وين نلعب فيها؟ انا حياتي كاملة انا نهضر هكذا. هضرتنا الشمال افريقيا يهضروا هكذا. معروفين. صح، oui, c'est vrai. شمال افريقيا عندهم مزيج من اللغات. Yeah, bien sûr. ماشي معناتها مانيش نفتخر بالعربية ولا مانيش نفتخر بلغه اخرى, ما دخلش اصلا بالافتخار, وسيلة فقط للتواصل.